لك ارجع هيك من قدامي. اخي والله مو قصدي. لك الله يغضب عليك، شو عم تساوي؟ امي بدي اضربها. والله اذا بتمد ايدك عليها لاكسر لك اياها. امي ضربتني كف. هي اختك الكبيرة وبتكسر راسك كمان. ها؟ والله اذا بتمد ايدك عليها لاغضب عليك. حلو هذا الحكي، والله لشبعك كفوف يا اخي. بدك ساعة لتجيب المي؟ والله اذا بتمد ايدك عليها لاغضب عليك. بسرعة تعا اجلي عني لاني انا تعبت. فشرتي. لك عم بتقلي فشرتي؟ والله اذا بتمد ايدك عليها لاغضب عليك. ماشي اختي ماشي. يا اولادي انا بدي احكي لكم سر مخبيته عنكم من سنين. شو في ماما؟ احكي لنا. احكي لنا. هي شو؟ يوم لاختك الكبيرة بتحكي انت بتسكت. كملي امي. يا ابني قبل ما تولد انت بسنتين لقينا بنت صغيرة بالشارع. ايه وبعدين ماما؟ جبناها وربيناها وهي البنت هي انت. شو؟ شو بك اخي؟ طلعت انا مو اخوكي ولا انت اختي.